السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راك تقول لي كرموس ما راهش مريض؟ ها كرموس، انا عندي جاري هنايا راه هوده كاع، ça y est كرموس كاع هوده كاع، حتى كاع قلعه قلعه، كي عرفه بلي راه مريض ما بغاش يبيع، قلعه كاع. والسلام عليكم. المهم مغنيه، تلمسان، حاس الغلة، تموشنت، بوتليليس، مسرقين، سينيا، هادو كاع راه فيهم المرض. الجهات على الغرب كاع راه فيهم المرض. معسكر ما فيهاش normalement، وسعيدة وغليزان وتيارت. المهم احنا عندنا وهران، مسرقين، بوتليليس، حاس الغلة، ملهيها كاع، تلمسان، غزوات الحدود تاع الجزائرية المغربية كاع راها مريض. الحبة هذه حبه يقلعها يغسلها، ها يطير بالخف، ها يطير بالخف. هايلة الدوده، هايلة الدوده، صغلوا الدودة كي دايره، صغلوا الدودة كي دايره. ها الدودة راكم تشوفوا في الدودة فيها البيض وكاع. ها امالي حرزوا رواحكم، ما شقاش تاكلوا الكرموس. راهم يقلعوا الكرموس ويغسلوه ويعاودوه للبيع اللي راه يبيع. انا عندي جاري هوده كاع، حتى كاع ça y est ما نبيعش كرموس، قال لي نقلعه كاع من الجدره، ما كاش كرموس هذا العام. كرموس كي دار، ها الكرموس كاع راه هوده الكرموس هذا، غادي يا يحرقه يا يردمه. قلعه قلعه كاع الكرموس. جاري نستعرب به، جاري بارك الله فيه. المهم ما تاكلوش كرموس، كرموس راه مريض. راهم يقلعوا الحبة ويغسلوها ويعاودوها للبيع اللي راه يبيع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. partager خويا بارك الله فيك. هذا الكرموس راه يدير مرض خبيث، وما الله يعافينا ويعافي كل مريض. المهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.